السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. donc نشوفو مع بعضنا اليوم démo صغير على نشوفو برشا حاجات مع l'Ionic. donc باش نبداو بأول حاجة، باش نعملو projet Ionic start ونعملو par exemple my démo Ionic. كي نعملو هكا نحط template. donc باش نختارو لهنا هذا بركة ديما chaque fois ثما des mises à jour. donc باش نعملو لهنا، باش نعملو أول page، باش نمشيو نعملو ng Ionic g generate، وباش نمشيو نعملو page، وباش نعملو par exemple لنا publication. donc باش نمشيو نعملو هنا publication. باهي ال publication هذه باش نعملو فيها؟ باش نجيبو الليستا من ال database. donc باش نجيبو الليستا لازم نحضرو l'item تاعنا، donc l'item تاعنا كيفاش باش يكون؟ باش نعملو Ionic framework. ثم مشكل تاع connexion. donc نشوفو هنا الليستا اللي باش نخدمو بها. donc هنا برشا حاجات مزيانين، donc باش نحاولو احنا نجمو نخدمو باللي نحب باش نخدمو بها. مثال par exemple نشوفو les listes، ثم هذوما les list view كان باش نكليكو عليها احنا باش نختارو مثال لهنا par exemple هيت نختارو الولاية، هذوما الولايات نتاعنا كي نكليكو عليها شكون البلايص في البلايص هذيك، واضح؟ donc نعملو هذه الليستا الاولى par exemple نمشي نجي لهنا، وهذه ال liste باش تكون selected. déjà هو يعطيك يقول لك par exemple كان باش تعمل هذه selected، donc باش تكون هذه الليستا new line وال button هذيك باش يكونوا des boutons في حد ذاتها. donc لهنا يسهل عليك déjà تلقى déjà كي تكليكي لنا تلقى ال code source، juste حاجتنا بال template bien sûr كي تاخذ template انت c'est l'item هذا. donc باش تجي لهنا احنا pour le moment ما حاجتناش بال ng for هذوما طول، خاطر مازلنا مع مثل test، pardon test. نجي لنا هذا test، نجي نشوفو كيفاش يخرج لنا Ionic serve -l. تو نخلو واحد اخر نخدمو فيه. باهي هنا باش يخرج لنا غادي، خاطر تو واش لازمنا نبدلو، تو لازم نبدلوه يخرج لنا على الاولى، خاطر ماشي كامل يخدم عادي. نجي لهنا واش نقولو publication، وال publication ما ننساوش هذه وين ديكلاراها في ال module. très bien. donc نجي لهنا ونجي لهنا ونعمل l'ajout هذا. très bien. donc نجي لهنا نلقاه normalement. très bien. نجي غاديك. donc اني باش نحاول نحيلو، باش شوية design عليه. donc نحيو هذا يخرج هكا ما غير اللحن تاعو. نحاول زادا اني نحط هذا في ال center text، نقولو هذا ال center. très bien. donc باش نجيو لهنا هذوما les tests الكل. donc احنا باش حاجتنا بيه، يكون عنده يكون عنده ال page نتاعنا لا لهنا. très bien. باهي لهنا حاجتنا new line، هنا بال line وهنا insert line. donc كيفاش باش تعملو هذا يبث لك ال divide، كيفاش باش تكون ثما divider في وسطك بين الليستا نتاعنا. مثال juste simple، زيدو ال ligne هذا، زيدو كان باش تزيد ال ligne هذاك، وهذه ال header liste في كان تكون ليستا عندها en-tête كيما تحب انت، تنجم personnaliser الليستا كيما تحب انت bien sûr. واضح؟ très bien. donc هذا زاد كي من ال code source تلقى template، يقول لك par exemple ال template هذا par groupe مثال يعطيك. معناها التكنيك اللي انت تنجم تعمل به. Très bien. Donc باش نجي لهنا، باش نحي هذا، باش نخلو كان واحد برك. نرجع به، باش نمشيو توا نحبو نجيبو ال liste. كيفاش نعمل؟ في ال TS نتاعنا، في ال TS باش نعملو par exemple ال ville، نحط deux points any، نجي لهنا نعمل this point ville égal، نحل crochet ونعملو les objets نتاعنا، نعملو name deux points سوس. سوس. أخي شكون؟ شكون؟ لا، شكون اخي؟ مستي منستير، انتم منستير هكا؟ لا، منستير. مهدي حطيت باش جندوب. طب على خير. قاسين حطيت توزر هاي برسم هاي صحيح، توزر هكا، توزر هاي. سيليانا هكا، هي سيليانا، لا لا سيليانا هكا. شكون هي؟ مدني. مدني هكا با كيف؟ اي كيف سينا؟ شكون كيف؟ ليش قادر شنو؟ يا جماعة باح نبدأ ng for let v of v هكا ولا؟ علاش ما خرجوش؟ Ng for pardon. C'est bon. لهنا point name. Très bien. واضح. تو لازمنا نزيدوهم هاك ال côté الاخر، ال côté هذاك normalement يتزاد، نلقاوه لنا فهمتوه ولا؟ باهي، قبل كل شيء يعطونا نعملو l'action ساعة go. Go بعد this point nav controller route set route، بعد تمشي لل لل home. Go هذه وين نحطوها؟ نحطوها لهنا في ال click ونقول له go. واضح؟ Go نجم نعمل item نقول له go v par exemple. ال v نمشي يهز هذيك، هز l'objet كامل. نجي لهنا نعطيه v. واضح؟ نجي نشوف لهنا كي نكليكي على هذا hop يهزني غاديك باش نسيليكسيوني باش يعطيني المهدية وال zone نتاع هذيك كل شيء. واضح؟ Donc احنا باش نجمو نزيدو نعملو لهنا باش نجمو نسهلو الخدمة. Donc نجو لهذي، في هذي نختارو معناها لازمنا نعملو objet title كل كيما هكا. مثال هكا نزيدوها مثال description على كل ولاية. هكا تكون سوس، وهذه باش نوض تميز مثال سوس. به اي حاجه تحطها لهنا في ال description. لهنا تقول هذه par exemple مثال انا جوهر الساحل مثال. به هذه par exemple les objets، هذا l'objet هذا كله باش يكون هو نفسه باش يتعاود في الكل. مثال علاش لهنا باش يولي كي تحل هو يحل لنا البلاصه هيك بالضبط. معناها كي نجي لهنا نجي لهنا نجي لهنا هكا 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 coordonnées تلقاهم bien sûr en ligne، تشوف على جوجل تحتها des coordonnées صح. هذاك ال name وال title الكل واضح. باهي تويكا جينا لهنا نحبو نعملو مثال par exemple هذه. باهي ال flèche هكايا لازمنا نزيدو flèche هكايا هكا ولا direction في وسط ال liste، نزيدو direction هذاك في وسط ال liste. هذاك يتسمى الفوق. هذه لا ها liste basic liste في ال basic يعني. طب هذه اللي هي هذه اللي هي هذه direction ion liste هي نفسها مش محطوط. دي نسيت اسمه ذاك يتسمى direction، يتسمى ميسالش نعطوه نحطوه احنا اللي هو يتحط لهنا في وسط هذا icon par exemple باش نحط اني ion ونعطيه tiret icon. نعطيه لنا name. لحظة بركة فيه هو في ال Ion، في ال Ion framework تلقاو، في ال Ion framework تلقاو les icônes الكل معناها. Donc نجي نكتب لنا par exemple اهم، تشوف لنا تلقى les icônes، تكتب l'icône اللي تحب عليها هو يعطيك les icônes. Par exemple icône شوف لهنا تلقى les icônes اللي انت تحب عليها normalement sans problème. هاي تحط في les icônes مثال start، هذه مثال تحط انت عامل les ايكونات كيفاش تحب انت تحب تحطهم. مثال donc تلقى les icônes تحتها ال name وتحتها. Donc احنا باش حاجتنا كيفاش نلقاو icône نتاع مثال ك direction هذيك. Donc تلقاو وين نلقاوه ال document هذاك الكل تلقاوه لهنا normalement. ثم liste كاملة نتاع les icônes تلقاوها في ال site officiel نتاعو. Icône native، non مش native. هاي l'icône هذه، شوف تلقاو iOS، تلقاو كل شيء. نكتبو par exemple هنا direction، تلقاها هذيك، مش direction، الاخرى شو اسمه؟ شوفوا لنا تلقاها مثل هذه direction بالعكس، donc حاجتي بيه ال flèche باش يكون في ال sens الاخر. Donc نجم نحط par exemple هذه، نحط هذه كيما تمثال، تنجم تحط هذه مثال par exemple، تدخل flèche، نحطو له par exemple هذه كي باش تجيك على وسط bouton. نشوفها كيفاش تخرج. احنا نجي نحطها لهنا، لهنا نكتب par exemple مثال un، جي لنا تحطها هذيك liste هذيك جي. Donc احنا نحبو نخرجوها نحطها في l'icône لهنا. شنو نعملو؟ نحبو نحطها في اطرف ال bouton. استنى الساعة هيك مريقلة هي، اعطينا تو نحطها في الاطرف نتاع ال bouton. يلا هذيك تحب تحط par exemple texte end، جي لهنا ما تبدلكش على خاطر هي مش texte. Donc شنو نعمل؟ ها يلا هاي كيفاش نجيبوها l'icône هذه هكا؟ هذا كان باش نحطو في وسط ال bouton هذه، نحطو par exemple لنا end، اش ماشي يصير؟ يا ال end، oups ما به هذه end معناها باش نحط لها، لا لا normalement كي تحط ال propriété في ال liste هذيك يجيبها معاه، تأكد. حطيت ال end في وسط l'icône، هو مش ناوي اخي. باه لحظة بركة. Normalement sens يقبلها، direction يقبلها. Très bien. D'accord. Donc جيت لهنا باش نمشيو نجمو حتى نزيدوها مثال تصويره على كل مثال. Par exemple البلايص اللي تبدا فيها هي مثال، تبدا في مثال par exemple في تونس، معناها تعطيها des معناها حاجات معينة. كي نكليك على سوسة باش يهزني البلاصة نتاع سوسة ويعطيني سوسة ويعطيني بال marqueur ذوما البلايص الموجودين في سوسة اللي هما مهبطين des publications. كي نكليك عليه par exemple يعطيني مثال يقول لي شنو اللي détail عليه ولا حاجة. واضح؟ متفقين؟ Très bien. Donc خلينا نزيدو لهنا. كيفاش نجمو لهنا؟ نجمو نزيدو par exemple اعطينا l'objet هذا. Bon كان باش نبقاو نخدمو كل في statique هذو ما يتبدلوش بالطبيعة، ما يتبدلوش. باهي اش باش نعملو تو؟ تو باش نمشيو نجيبو par exemple باش نمشيو نجيبو les listes هذوك على خاطر لهنا، ونجيبو ونحطو كل publication لهنا في وسط ال maps. خاطر ال maps لهنا اش قاعدين نعملو احنا؟ نجيبو في البوزيسيونات هذوما. احنا منين نحبو نجيبوهم تو؟ هاكا لا مش GPS. هم باش نشوفو، نحبو نشوفو ال current position تاعنا. باهي هم نشوفها، اما juste تو عطينا كيفاش نجمو نزيدو البلايص الاخرين، معناها نمشي نجيبوهم باش نحطوهم. نحطوا ال publication مش نحطوهم، معناها قصدي. يلا لا، قبل ما نمشيو لنا عطينا وين باش نحطوهم احنا، نحطوهم statique، dynamique. Donc لازمنا في ال serveur نتاعنا par exemple dynamique. Donc باش نمشيو لل serveur نتاعنا، اسمه شنو ال serveur؟ Node serveur. باهي، باش نعملو لهنا شنو؟ Par exemple باش نديكلاريو لنا، باش نعملو لنا pub. في وسط ال pub هذه شنو لازمنا نجيبو؟ كالعادة نجيبو هذا. شنو ياخد؟ Connexion وال router نفس ال connexion. كيما نجمو نعملو connexion واحد، module واحد، ونبارتاجيوه بين الناس الكل، واضح؟ معناها هذيك c'est vraiment معناها كيما تحبو نتوما. هذيك ال connexion c'est bon. باهي، شنو نجيبو اخر؟ باش نجيبو ال publication، all publications، قبل ما نزيدوها احنا. باهي، جبنا لنا all، باش نجيبو publications. Donc لهنا يلزم باش نعملو pub table pub، ونزيدو لهنا اسمها module.export égale router point virgule. شنو ناقص على ال index؟ لازم نزيدو لهنا pub، نزيدو ونعملو لنا راوتر نتاعنا اسمه pub، باش نجيبو لهنا pub clair. مازال كان هذه باش نصلحوها. توا شوف، نمشي توا لل database نتاعي، واش نمشي نعمل publication. اسمها publication، معناها شنو باش نحطو فيها comme؟ باش نمشو نصنعو table اخر pub، باش نحطو فيه ID، باش نحطو فيه titre، باش نحطو فيه description. شنو titre، description، شنو ياخذ؟ لا، image bien sûr باش نسجلها. شنو ياخذ؟ مازال latitude و longitude، ونزيدو longitude. واضح؟ شنو هو ال type نتاعهم هذا؟ نحطوهم مسيت varchar double كيما l'image هذه نعملوها varchar ولا description varchar وال titre varchar اللي كلهم varchar. Donc 255. شنو نزيدو اخر لهنا؟ Primary نحطوه auto ونجيبو لهنا. باهي، باش نجيو لهنا اش باش نعملو؟ باهي، قبل ما نخرجو لك ال liste وكل، donc احنا نجمو نعملو حتى les publications اللي هبطو. Par exemple نسينا مثلا، نجمو نزيدوها حاجه، ترى شنو هي؟ نزيدوها date. ولا واش نعملو لهنا؟ Date شنو؟ Date. علاش؟ باش نحطو ال current date، معناها ال date اللي حط فيه الواحد، مش هو يشدو. معناها par exemple كيفاش؟ معناها تو كي نعمل بالطريقه هذيك، كي نجي نعمل هكا مثل اي publication باش نعملها تبدو n'importe quoi. شوف، من غير ما نحطو ال date، خاطر ال date يولي يتسجل وحده وحده. Donc ها وين ال date يتسجل وحده. Clair؟ Très bien. Donc هذيك ال description تاعنا. مثال par exemple نجي نحبو لهنا، نشوفو لنا par exemple نتستيو juste ال serveur نتاعنا node لهنا رحمك الله. Donc نجي نشوف لهنا. /pub/. كي نقولوا لنا all يجيب لي ال all وبال date، اموري واضحه، واضح، très bien. باهي، شنو رايكم لهنا في ال liste هذه؟ liste في l'Ionic، نرجع لل Ionic. كي يمشي يحل لنا الولايات نتاعنا ذي من هنا، les publications villes normalement، مش publications الاولى. باهي، شنو رايكم نهزوه يهزنا ال liste محطوطين في ال villes هذوك؟ donc مش لازمنا liste publications تاع ال ville هذيك. donc لازمنا نرجعو لل database، يلزمنا نزيدو table اخر اسمه ville، pardon، اسمه ville، oui. واش عنده؟ ID وعنده name وعنده description وعنده latitude. longitude، واضح ولا؟ donc هذه varchar. كيفاش قلت لي؟ Juste تنادي ال ID نتاع ال ville. Donc باش نجيو لهنا، باهي، جينا في ال ville هنا باش نحطو لنا ماشي description. Donc يلزمنا نحطو هذوكم les positions الكل، حاجتنا كان بال name pour le moment. باش نزيدو par exemple سوس، نزيدو par exemple تونس، exécuter، نزيدو لنا مثل par exemple، واضحش، نزيدو par exemple لنا نزيدو مثال هنا، نزيدو، c'est bon ici، OK. باهي، نمشيو لل publication باش نزيدو ال key نتاع ال ville. Donc نحطو هكا. كيفاش نرجعوه ال key؟ نعملو vue relationnelle ونقولو لنا ال key نتاع ال ville ياخذ من ال database هيكي، من table ville يجيب l'ID هذاك. ايش معناه؟ Oui، لازم، لا، لازم نفسخو، نخلو حتى شيء من هنا باش تنجم تبدل. Donc vue relationnelle تاخو ID ville، تبدل لهنا ID ال ville، c'est bon، très bien. انا تعدى كي تمشي باش تعمل insertion نتاع اي publication، نقول لك تحبها في اريانا، وين تحب. شفت؟ نقولوا par exemple هنا publication de quoi؟ Par exemple ajouter description، image، نحطو هذوما، نحطوهم بعد احنا في ال publication تاعنا. Très bien، عندنا publication هذه حطيناها في ال ville 7، ال ville 7 هي اريانا، واضح؟ Donc باش نجيو لهنا، باش نمشيو نجيبو في ال publication، pardon، سامحونا، في ال publication لهنا. Donc لهنا باش نعمل مع ال publication؟ يلزمني نجيب all villes. تو لهنا all تحت ال publication، ميسالش نخدمو تحت. Bon، all villes ونجي لهنا نعمل ville، واضح؟ نجمو نتستيوها pour éviter كان ثما problème ولا حاجة. Très bien. هذوك من les variables الكل يجيو. Clair. Très bien. Donc باش نجي توا لل Ionic نتاعي، باش نعمل في ال Ionic؟ باش نعمل Ionic g provider ونصنع API ville. Très bien. Donc نجينا نعرف هكا تصنع ال provider. باش نعمل في وسط ال provider هذا؟ اول حاجه نعملها شنو؟ ان نمشو لل module هنا ونزيدو HTTP في وسط ال module هذا. شنو نزيدو؟ HTTP client module. هذه اول حاجه. C'est bon. نجي لهنا module HTTP نتاعي موجود. نجي لهنا باش نمشي نعمل get ville ونحل الكود نتاعي. نعم return pardon c'est bon ما تحلوش run test، حلو return this point http point get شنو؟ ما نجي لهنا نعطي url deux points يعني égal نجي لهنا نعطي url. Attends, juste ناخذ url لهنا نحي ال ville نقولو لنا this point url plus ville. واضح؟ باهي باش نمشيو لل publication. ولا احنا باش ننظمو خدمتنا نجيو لهنا نعملو page ville. Donc مش اول page باش تولي عندنا اللي هي ال ville. واضح؟ واللي عملناه في ال publication بكري. نجمو نحيوه، لازم نحطوه في ال ville. طيب هذا بعد ما يهزني ما عادش يهزني هذيك ولا يهزني publication page. باش نهزوه كام مش معناها يهز معاه information. واضح؟ باهي كيفاش نعملو تو؟ Donc لازم نرجع لهنا الساعة نرجعها ville page نسكرها هذيك ما ننساوش. Très bien باش نزيدو نزيدوها في ال ville page. نحطوها c'est bon. هذاك c'est bon كملنا منه، هذا c'est bon كملنا منه، هذا c'est bon كملنا منه. Donc نجيو لهنا ال static هذا كله. نجيو لهنا private ونعملو API point REST ولا API برك API لا API ville provider سميناها API ville provider. نجي لهنا نعمل this point API ولا لا ville égale this point API point get ville point subscribe. Clair. Donc نجي نشوف لهنا. شنو الغلطة لنا؟ لا، شنو الغلطة؟ ما زدناش هذا في très bien، ما زدناش هذا في ال pro، موجود في ال providers. Non non، موجود. عنده مشكل اخرى من HTTP inject. No provider HTTP for. لحظة بركة، نجيو لهنا. No provider HTTP عليه عملنا providers، عملنا HTTP. لحظة شو نجربوا له حاجة. نغلط لا SAP this does not page. الغلطة هذه، لا غلطة لهنا. معناش function لنا في وسط ال ville. وين حطيناها يا اخي بك؟ Non non non، بكري وشو عملنا هذه ولا go ville هذه ولا وين عملنا go ville؟ شنو المشكلة هنا؟ ngFor مش قاعد يفهم فيها، معلش لحظة بركة، نعملو res ونعملو هكا، نحلو هذه هكا، نعملو égal res. ville عندنا name ولا؟ console نحطو له ال res لهنا. جيب الكولوريتا response body كل donc اني لهنا حطيت ال response هذيك في وسط subscribe وال ville يجيب لي liste normalement، ما عنديش مشكل يجيهم الكل. Ligne 27، شنو ligne 27؟ Ligne 27 هي fichier فيه هذاك احنا عملناه. This API égal res هكا عملنا this subscribe، حطينا هذه هكا، والا نعمل هذه directement هذه هكا. مش نحاها this point ville égal، نحطو juste this point API next res، وفي وسط التكولات نحطو this point ville égal res. ايه، عملناها هذيك. لحظة برك. اما response قاعد ياخذ فيها. به، هكا قلت لي. donc احنا عملناها المرة الأخرى. this point ville égal نحاها، نحطها في وسط. اي، في ال subscribe. ايه، عملنا res حل accolade this égal res هكا. خلينا نمشيو لل provider ونشوفو واش بيه. Response is شنو؟ Cannot define ville is not type object for only. يا أخي، شنو ترجع هي؟ عملت return. وين ال provider؟ في ال this. لا، صح. Slash بعد ال all villes، حطيت ال all villes وال serveur مراني normalement، ال serveur مراني déjà تستيناه لنا، هزيناه من عاون وجبنا هذا لهنا. اني objet، قال لك ال réponse باش يتراجع في objet. بالله لحظة، تراجع في objet liste، ها liste تراجع في objet. واللي قاعدين نفيشو فيه شنو هو؟ ال name ولا؟ وال name ماهوش null، ال name اللي عندنا ماهوش null. نجي فوق. لهنا حطيتها في point subscribe res response. Res هذه réponse قاعد يرجع فيها صحيح في ال return this. Slash all ville. هاي slash لن. Slash حطها. Réponse statut OK، قاعد يرجع mais قال قاعد يرجع في شنو all villes؟ استنى، صحيح all. نفسها ولا نفسها؟ مش بيقول في اليمين. هذه ال HTTP. لا، بدل ما عادش any كارو في ال déclaration، في اللوحة URL كامل غادي. مش مشكل، مش مشكل، مش مشكل هذاك. لحظة بركة، pardon. Donc نشوفو لنا وين احنا كونسوميناها في ال my app. في ال my app لهنا déjà عندنا كونسوميناها. Yes. لا، هو خاطر par défaut عملها هو، par défaut عملها هو. هات فكرة موجودة. Très bien. Donc هذوما يجبدهم من ال database. ال name كي نكليكي لنا يهزني حتى شي خاطر ما عندي حتى فيه. باهي، اش لازمنا تو؟ لازم باش نمشيو نعملو web service في ال serveur نتاعنا. اش نعطيوه؟ صحيح. Donc اش نعطيه لنا؟ باش نعطيه لنا by pub by ville. باهي، هنا باش نقول select شنو؟ Pub where شنو؟ ID ville égal req point query point id. واضح؟ Donc هذه شنو تعمل؟ كيفاش؟ معناها لهنا كي نمشيو نتستيو هذيا، تستيو هذه point d'interrogation id égale 7. Très bien. عطانا publication تاعها. Donc باش نمشي باش نعطيو، لا قبل HTML نجيو لهنا في ال profile في في هذا باهي نمشيو لهنا. ماهوش نحطو هذا، نجمو نخدمو على نفس ال profile مش مشكل. لهنا باش نعدو باش تكون هذه عادي وهذه égal ID. واضح؟ Très bien. Donc لازمنا لنا لهنا مانيش surtout كي تبعث مريم ما تمشي ب données. Donc ثم page لهنا وتحل تبعث البارامتر باش تحب تبعث. واضح؟ Donc جي لهنا فين باش نمشو؟ ال publication virgule تحل l'accolade باش تبعث ال v point double quote ID تمشي لنا تقول له par exemple pardon ID مثال deux points وتحط لنا v point ID. شنو هذه؟ استنى push c'est pas push باش نبعثو لهذه، باش نبعثوه لل publication. ال publication هي هذه. في وسط ال publication لازمنا constructeur باش نعطوه comme paramètre. نفس الشيء كنا فوا نهزو هذا حاجتنا به déjà. مش نعمل هذا حاجتنا لنا get وال ID منين باش نجيبو؟ عندنا nav param هذاك مثال par exemple id égal, pardon, id deux points any id égal this id égal this point nav param point get id، ونحط لهنا this point id. جاتك الليستة تاع ال publications. حط لهنا، واضحش؟ C'est bon؟ Très bien. Donc شنو لازمنا نعملو تو؟ نمشو للل liste نتاع ال HTML ونجيبو ال publication لهنا. منين نجيبوها؟ نمشيو لل IM form، خلو هذيك محلولة، خلو هذه محلولة، نجيو لهنا لل carte. Normalement نجيبوها من هنا، نجيبو حاجة مزيانة منا، نجيبو حاجة بال image ولا نجمو نعملو plein start. ال carte image ناخذ ال image من ال base. هذه مثال، مش هذه. اللي قبلها description image. Maison, maison, pardon. هذه ولا؟ دي publication. لا، مش هذه. فيها favori، فيها listener، فيها non. تحب هيك؟ لحظة برك نقول لكم. Like, commentaire، وهذه وهذه. هاك ولا؟ مش هذه، لا هذه، هذه. هذا style متاعها، donc حاجتنا بال style هذا. Donc نجيبو style هذا ونحطوه في ال SCSS نتاعنا. عندنا زاد ال template، les images هذم شنو عندنا؟ حسيت حاجة في ال site احنا. Pardon, OK. به نحنا شنو عندنا؟ عندنا les images هاد. نجيبو من عندنا image والا ايه bien sûr. باش نحط، يلا حللنا هذه. Enregistrer، نعملو هذه هكا. Très bien. Donc نحو هذه. باهي شوفوا لهنا ما ننساوش في ال publication نعملو console صغير لنا باش نشوفو console point log this.pub. باهي وينو جي لهنا كي نكليكي لنا راهو ال URL صحيح، نثبتو في ال URL. ماهوش صحيح. 7 non directement تحت la 7. Très bien. Donc هذوما les publications اللي هبطوا par exemple par ville. احنا باش نشوفوا، شوف لنا الاولى ليتا فارغة معناها par défaut déjà جابها ليستا فارغة. علاش فارغة؟ على خاطر اني شنو عملت؟ سيليكسيونيت ال ville فارغة. ال ville شكون عندنا فيها؟ هي وين هي سيليان؟ لا اريانا مش سيليان. وين يا اريانا؟ Très bien. انا جبت فيها واحد. واضح؟ Donc احنا باش نحضروا الليستة نتاعنا حاضره déjà، باش نحيو هذا باش نمشيو توا باش نخدمو في ال ng. هذه باش نعملو ng étoile ساعة ng for نعمل let ونعملو q of ونقولو لنا خلي لي les marques pour le moment، خلي نحط ال p point titre ونحط ال p point description ونشوف. Donc هذه ما يخرج حتى شيء، نجم نقولو no، نخرجو له message no. ها مش في هذه، في هذه اريانا ما اريانا très bien. ماني خرج لك test معناها ال publications موجودين في اريانا. واضح؟ نجمو احنا نزيدو اي publication منا في البحث. خرج لك par exemple كان نزيدو publication اخرى. وين هي ال base de données نتاعنا؟ نزيدو اي حاجة ونقولو par exemple باجة، نزيد انا اي حاجة لنا c'est n'importe quoi ونقولو زيادة باجة. مش قاعدين نقرا فيها المرة باجة. Donc جينا هنا باجة خرج لي فيها زوز، ارياني خرج لي فيها واحدة. واضح؟ Donc هذوكم les databases قاعدين يخرجوا لاخر. باهي شنو توا في هذه؟ كيفاش نعملو accès الكاميرا نصور l'application نسجل في ال base de données. باهي، شنو مازال عندنا؟ لا عندناش كيفاش نزيدو ال publication. Donc باش نشوفو لهنا، نشوفو لنا هذه page. نحب نزيد واحدة لهنا، نحب نخرجو icône لنا plus معنا ajouter. Donc نزيدو في البحث نتاع publication، نمشيو لل page، لل publication، لل home، لل nav هاي هذيا. كيفاش نجمو نعملو لنا؟ نحبو نخرجو icône، نكليكيو عليها تمشي تولينا cliquable ولا bouton. icône button. احنا باش نعملو button هاك ولا في وسط ال button نحبو نعمل un bouton OK par exemple add. في وسط هذه نحب نعملو and، خرجو and. Donc نعمل هكا خاطر هذيك ما بجيش غادي، نحب نهزو هكا. كيفاش نعمل؟ item شنو؟ item and. Item and كيف يبدا في وسط liste لهنا؟ يلا كيفاش نعمل؟ نعم، نجمو نعملو هذه un bouton، هذه نحط في وسطها هي ال bouton، وفي وسط هذه نعمل ال and. Normalement très bien. نجي نجم نحي هذه منها bouton، هيا خليها. نجي تو نعمل icône هنا، un icône، نعطي name لنا، ونجي لنا لل place هذاك ال search هذيك بتاع، نحط par exemple ال plus هادي والا نحط ال plus هادي ونابليكي عليها couleur par exemple، اي حاجه كيما نحب. هذوما sinon نحط هذه مثال. نجي لهنا apps executed demo added providers. نعم، هذا مش وسط ال bouton هذا. مش نحطها هيك. نحطها icône ولا cliquable من غير ما نضغطو؟ كيفاش؟ نحطوها icône cliquable من غير ما نضغطو. نعم، كيفاش نعمل فكرة؟ باش نعمل بعد l'on clique. نجمو هذا بال bouton ولا بال classe direct نابليكيو عليه هو style classe direct، مثال plus مثال معناها added، هذا added. ونشوفو لهنا donc لهنا باهي، خلينا نكليكيو على هذا added وبعد نقولكم. باهي، نجيو لهنا نعملو ال add لنا، نعمل fonction add. شنو تعمل fonction add هذه؟ نعم، قبل ما نهزو الهادي ونمشو نجمو نخرجو. نعملو في ال Ion لهنا نعملو alert. ال alert هذا هكا فيه title مثال save كذا كذا. انا نجي نعمل هذا راح نجي لهنا alert controller هذه ال added في وسط. نمشيو لل bouton تاعنا هذا ونعملو له click. Click شنو؟ Add. واضح؟ Click add لهنا فاش؟ هكا كي نكليكي هذه هكا يجي لي يقول لي اعمل cancel. خليني مثلا باش نزيد واحدة في هذيك. Donc لهنا click هنا par exemple تحب تعمل les inputs title، نحب نزيدها title pour le moment نزيدها title. عندنا title، احنا عندنا title bouton cancel وهذه click save. واضح ولا؟ نحب نمشيو تو لنا، نمشيو لل providers، نعملو add. Add شنو؟ Add pub. شنو لازمنا معاها ال pub هذاك؟ و i و titre. ال titre وجبناه. واش معناه؟ انا نرجع ال publication لنا، ال add هذه ما عادش تعدي هكا. واش تعمل ال add هذه؟ باش تعدي ID. ال ID منين جاو؟ جاو من publication هذه. اواه وكي تمشي انتي لل publicité هذه، معناها هذه مش فيها ID. واضح؟ كي باش تجي انتي ل saved هذه لهنا، saved لهنا شنو باش نعمل؟ باش نعمل console نشوفو ال résultat نتاعنا اش دخلت. ال ID خلقت، نشوفو ال ID est-ce que موجود ولا لا. ID ونعملو لنا ID شنو يخ. شوفوا ال titre لهنا، احنا قبل ما نفوشو ال titre نافيشيو ال data كل الساعة. واضح؟ يلا نجيو لهنا نعملو ال add، نكليكو لهنا n'importe quoi، نعملو saved. شوف saved شنو ريت ال ID. انا جا ال ID قالوا objet هذا، ال objet هذا كيفاش نعملو؟ باش ناخذو منو ال titre. نعمل هذه هكا، نعمل هذه هكا، defined. ما جاش l'objet، normalement جبنا l'objet كامل. L'objet اللي فيه فيه name، مش pardon. مش قاعد يجيب فيه برا، ما فيش هنا تات. نعم. لازم يعطينا ال No. Data get مش function. نحبو نجيبو ال names. ال data c'est bon. ال names ما نجمو ناخذوه كان من هنا. Donc attends. Clicked. نفس الشيء. Stringify نفس الشيء اللي عملناه وهو stringify. لحظة بربي stringify نعملو هكا نحطو n'importe quoi نحطو بال titre نكتبو به هذاك هكا. وش باش نعملو تو؟ وهادي و titre non. Non, attends. Titre. منين نجيبوه؟ من ال data و titre. بكري. باه نرجعو هكا نجيو لهنا نعملو هذي هكا undefined. علاش؟ على خاطر normalement هذي تتحط هكا. هكا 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 الفوق ريت حطها ريت. Attends. 10 minutes. Non, ما جبتهاش. Obligé. Titre هي non؟ باش ناخذ منها ال valeur. Non. هكا string point. باهي نعملو هكا حاجة أخرى. نعملو this one. Oops. Oops. This. This. Titre. اش غادي في كلمة. Titre غالطين، تطلعش غالطين في الكلمة. بالله لحظة. Console point بالله لحظة، دخل لحظة 2 secondes 2 secondes 2 secondes 2 secondes 2 secondes. Title مش titre. Title ما لا عاد متولي هكا. Title هذا مش objet، ايش objet هاك ولا ما فيش في l'objet كي مش نقرا منه données. ناخذه بالطريقة هيك، نعمل هكا، نعمل هكا، نجيب l'objet. مش قاعد يقرا فيه fromage JSON جملة. مش قاعد يقرا فيه fromage JSON، هكا علاش مش حاب يجيبو هكاك بالطريقة هيك. مش قاعد يجيب فيه objet. بعد ال data ذيك بقات في لحم، تو انا حطيتها قال لك حطها في objet، ومن هذيك جبد ال data. هذه iOS. شفت number، data number، حتى type number. This table، ال table شنو حطينا فيه احنا؟ حاطيناه لنا هو نعيطول، حاطيناه لهنا title هو نفسه لهنا. هو نفسه لهنا، حاطيناه الفوق title هو نفسه title هنا. لا هي title، هو ال type نتاعها، ال name title نتاعها، tu vois. C'est bon. ها هي من الاول تمشي. ما بكري اني حطيت titre، هذاك علاش مشيت نلوج على stringify، نلوج على كذا، وهي من اول ضربه titre. باهي، عندنا هذه. بعد شو باش نعملو لهنا؟ this point شنو؟ point apply point add، نعطي ال ID ونعطي data point titre title. معلش هذه علاش هكا، علاش اساسا؟ باهي، add وين ال add؟ نحن مواصلين، معناها هنا juste نعمل subscribe باش نكونسوميو هكا. Subscribe c'est bon. Donc مش تولي هذيك تمشي، لازمنا نعملو لهنا return. Return شنو؟ This point http point get this point url plus code added pub point interrogation id ville égal plus id plus code and titre. Égal titre ذاك. واضحش؟ ما تنحى l'erreur لهنا. Eh bien donc نمشو لل serveur نتاعنا، نزيدو هذه contrôle D ونمشو نعملو add pub، هكا add pub. باه وين ال add؟ Add باش نزيدو كان هكا. لو هكا كي يبدا مش string، donc نعملو باش نعمل point query point id ville، ولا هنا ال title double quote double double plus. باش نعملو req point query point شنو titre، نفرقو بين titre و title sinon ضاع. باه شنو réponse؟ كيفاش لهنا؟ وين هذا؟ شنو باش تستيو قاعدين نبعثو لهنا؟ فاش نشوفو هنا فاش قاعدين نبعثو؟ ID ville صحيح و title صحيح، معناها تو normalement ولا واضح. تستيو l'application تاعنا. 404 add pub ما زيدهاش add pub. قال لك ما ثماش add pub. لا انا ما راني مش serveur. C'est bon. نمشي normalement ممكن نخرج نرجع. شكون هي؟ Oups. كيفاش نجمو نخلوه لهنا ترى؟ يزيد. كان تلاحظوا اني خرجت عاود رجعت، نحبوا يزيد ويقعد لنا. غير دير refresh ممكن ما فماش refresh. يا يزيد. بعد ال add شو بكري من ال ville خرجنا بحاجة، خرجنا بهذا tout simplement. هذا نمشيو لل pub بعد ما يزيد يهز كان ال ID هذاك، خاطر ما عندناش objet كامل، عندنا ال ID وال ID هذاك هو اللي نخدمو بيه. Ça va؟ Donc نجي لهنا، نحب نمشي نزيد، لا لا ما نزيدوش لهنا، سوسة ما فيها حتى واحد، نزيدو لسوسة. Is not V. شنو V هذي؟ V V. شنو ال V؟ نحيت. يمشي هو لل publication لان فماش V لان شو يدخل بيه؟ وين ال V؟ ثما V لان ما حتى V، هو خلى في ال historique مهم. Attends ناكتواليزيو ونشوف. حتى V باش تزيد في سوسة. هي زادو في هي هو زاد، لكن l'application مش قاعدة تمشي. ثما V ligne 65 في publication، ligne 65 لهنا V شنو بالله؟ ها؟ وين باش ناخذ انا l'ID؟ انا ما خديتش l'ID، l'ID من عندي انا عطيته و l'ID ها هو l'ID. نعم ثم V زايدة ولا حاجة، V V V شنو هو ال V هذا؟ مش V. شنو نجمو نعمل؟ شو عندنا ال ترى قد باش نعاودو رفرشها زايد ما ننقلو فيها هيك. هذا هاني زدت l'application كي نخرج نرجع سوسة نلقاها ثلاثة. كل مرة نزيدو حاجة هكا دوكا بال logique نتاعك تبدا في l'application تاعك. شوف ماشي juste logique تلقاو شوية logique. Donc معناها بالحاجة بالحاجة تنجم par exemple هذايا مثال تعمل عليها اكسيون. وين هذايا؟ اكسيون لهنا باش نزيدو تو l'action هذي، باش نزيدو لهنا clic. ما نعرفش نعملو clic. Donc لازم كيفاش بس تحب cliquable هذيك كل clic عليها تمشي. هنا نولو شفت معناها كل مرة تلقى مشكل تحلها وتبدا. donc لهنا نولي لازم نخدم. Très bien. نجي لهنا شنو slash قسم ال méthode تاعنا باش نمشيو وين هي في ال publication، نعمل واحدة اسمها go ونهزم nav controller set root ولا set root لشكون؟ لل home، ال home page. وين نرجع؟ نرجع لنا نقولو go maps. نجيو رجعتونا هذوما les villes. نحب نمشي هذه home page is not defined. فما error في ال click لنا. عملناها بكري non في ال publication تاعنا. في هذه عنده مشكل اللي هي باش قلنا لنا باش نعملها cliquable كيما هذه. لا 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 liste هذه، لا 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 لحظة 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 برك. هذه شفتها كيفاش نعمل bouton، نمشي نعمل liste ونعمل clic clic ونمشي اللي من بعدها. هذه في ال ion liste وعملنا هذه. ثم quelque chose qui عملناها اللي عملناها البارح في ال clic اللي مش تعدل هكا ولا؟ لأن نعمل ion cliquable. ها مش هذه ثم حاجة لهنا، يلا ثم حاجة هنا تمتي عملناها البارح وقت تعدينا بالجو. شو عملنا البارح وقتها؟ كنا نمشيو من واحدة لواحدة. شو اسمها هذيك؟ عملناها زادا بال ion item، click في ال ion item. شنو عملناه؟ يلا ما تتفكروش البارح بركة l'action من عدينا من view ل view. نحب كي نكليك على هذه يهزني الاخر، كي نكليك على هذه يهزني اللي بعد كيما هذه بالضبط. هذه item كليكيت هذه بال bouton، انا ما نحبش بالله هذه تحط في وسطها bouton، و déjà ال bouton بطبيعته cliquable، donc باش يمشي بريكل. لا انا نحب نعمل كارت هذيك cliquable. هيا عاد عملناها البارح برك. امبارح يعني تعدينا الواحدة لوحدة. عملنا cliquable نتعدوا الواحدة لوحدة البارح. نتعديو اللي بعدها، تفكر إن عملنا في الهون قلت لكم ننزل هيك. clic في هذه ما تمشيش، كان باش نمشي في هذه باش نعملها bouton. هذه واضح؟ حطيت هذه في ion bot في bouton، عملت لها ion item اللي هي عبارة على item يتعاود، عملت له ngFor فيه، حطيت فيه ال cliquable شو اللي cliquable، وعملت له هو ال card نتاعو. واضح؟ donc جيت لهنا نجم زيادة نرجعو نحو واحدة بين يرجع بين التالي. donc جينا لنا في هذه نكليكي لنا يجيب لي هذوما، نزيد نحط عليه exemple c'est bon، زيد غاديكا يعطيني البلاصة نتاعنا. donc لنا باش نحاولو نزيدو ال plugin تاع الكاميرا. Très bien. Donc ياخذ شوية وقت juste passe.